السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ انا حاليا هسه متوكل وطالع زيارة الأربعين ومشي من ديالى لكربلاء، بس حاليا يعني طالع وحدي لان اكو جماعة ينتظروني بمكان، ومن هناك نكمل وياهم الطريق ان شاء الله. طبعا شباب، هسه انا جيت وصلت جماعتي كلهم، هسه هم نايمين يرتاحون، وان شاء الله نطلع نتوكل ب6 العصر. اقول لك، انت ما تنام يا ولد؟ اه. انت ما تنام؟ مو من البارحة تمشي. ما. نام، ترى ب6 العصر نطلع. عادي، وين انت؟ من جيتها. وانت ليش تركض على كيفك؟ مسلم مسلم مسلم. يا ولد سلم. خرب عيني، ما يضحك على التربوش. سلم سلم على براحتك. مسلم مسلم، غدا طاير عليك. واحد يسأل ايش بيك؟ والله بالصوت. هذاك يبغى من جوا جوا طلعت عينه، طلعت الورق. والله عينها. سحب وجهي. هذا. يلا يلا، قوم قوم، صلي فيك هاي القيمة. يلا عباس، الاكل مو من نطلع بالمواقف توقفني تقول لي جوعان. عباس، شنو شعورك وانت قاعد تمشي هسه طريق الحسين؟ شنو الشعور اللي قاعد تحس فيه هسه؟ والله شعور نعيشه كل سنة، ومواساة سيدتنا وولدنا زينب، ويعني شعور غريب تحس فيه، ورغم المشي 3 ايام، 4 ايام، اسبوع، ما تحس بتعب. زين، هسه انت تعبان؟ لا، الحمد لله. قاعد تحس بتعب وانه لا. يخليك تتراجع على قرارك انه ما تجي السنة الجاية؟ لا، بالعكس. يعني سنة على سنة قاعد يصير لك طموح تصل اكثر والمسافة تبعدها اكثر. هسه طالعين السنة من ديالى الى كربلاء. طبعا شباب، هاي هسه طلعنا من يم منطقة الحسينية شمال بغداد، ان شاء الله متوجهين لبغداد الجديدة، من هناك نكمل ان شاء الله بعد ما نستراح، وهناك نكمل الطريق ان شاء الله. إذا دنياي خلتني بمصيبة، الضريحة بكل ألم قلبي أجيبه، أي حبيب ويشتكي هموم الحبيبة، أي حبيب ويشتكي يا أصل بابك وحلفك بالغريبة، أي أصل بابك وحلفك، الله يا هيك أنا مع شباب، هسه احنا حاليا بالقناة متجهين باتجاه المشتل، ان شاء الله هناك نقعد ونرتاح وننتظر جماعتنا اللي بقى واللي كمل ويانا الطريق. بنقعد هناك ننتظرهم لين ما يجون ونرتاح نعميا، وان شاء الله نتوكل. طبعا الجماعة هنا ضربتهم تشنجات، اجوا ياخذون المستلزمات، مستلزمات طبية. انت شو تريد يعني؟ زين، انت مو صاحب اجهزة طبية؟ قيم واخذ على خبرتك. من اجهزة طبية على طب الحياة. اقدم لكم نصيحة للبرنامج. طبعا شباب، بس احنا حاليا هسه بشارع فلسطين. مسلم يقول هذا بيت قديم. هو بحياته ما طاب هيك مكان. هاي جامعه المستنصريه. هذه جامعة المستنصرية. منو يحب يجي بيها؟ انا ما احبها، انا احب الجازية. هسه نروح ان شاء الله، عندنا صديق هنا نزوره بجامعة الجادرية. هسه شباب، حاليا احنا بنصب الشهيد متوجهين للمشتل، ومن هناك نطلع لبغداد الجديدة ونكمل الطريق. السلام. وين احنا هسه حاليا؟ جسر. يا جسر، داخل الجسر يا حبيبي. اي عركة. معنويات شلونها؟ ها؟ معنويات شلونها؟ 50%. شنو 50%؟ تعبانين. شنو؟ يا قدام، معنويات شلونها؟ يعني. شاء الله. باكر نطب كربلاء. عيوني العايش لحال مو راية شايل لك نهار، يا الضامي بأيامي آلامي حسين، ويزينب تلقاني. ترعاكم يا زوار، عين الله ترعاكم يا زوار، حسينا وحسينا. عين الله ترعاكم يا من مشاية رحتوا الكربلاء، والمهدي يتصدق باسمكم. ما شفت عقبت، ما شفت من ورا الشام، ولا وين اللي يواسف الخدر حيهم يا خدر. طبعا شباب، هنا وخلص هذا الفيديو، وان شاء الله الفيديو نال اعجابكم.